Bonsoir. Aujourd'hui, on va corriger l'exercice très important اللي هو ليه علاقة بالإيكواسيون ولكن فيه شوية ديال لي تخيك اللي كيتعطاو في لي بروف. إذا تبعوا معايا باش إن شاء الله تجيبوا في لي بروف النقطة اللي كتمناو وتبداو العام مزيان. On considère dans R l'équation. إذا هاد l'équation هادي اللي كتشوفوا قدامكم l'exercice اللي تلقاو أسفل الفيديو. Vérifiez que l'équation E et X admet deux solutions différentes de même signe positif sans les calculer. إذا مطلوب مني هو نبين أن المعادلة تقبل حلين موجبين بلا ما نحسب هذوك المعادلة بلا ما نحسب الحلين. داكور. إذا أول حاجة بعدا نبرهنوا أن لديها حلين. إذا باش نبينوا أن لها حلين on calcule le discriminant delta. إذا on calcule delta, on calcule delta est égal B au carré moins 4AC. Et donc B au carré 49 moins 4 fois 2, 8, 8 fois 5, 40 est égal à 9. Et puisque delta supérieur à 0, donc il admet deux solutions. إذا هنايا بعدا جاوبنا على واحد الشق في السؤال أنه بعدا كيقبل حلين. Et donc il admet deux solutions. Très bien. إذا هنايا خصنا نبينوا أنه عندهم نفس الإشارة الموجبة. كيفاش ذلك؟ كاين واحد بارتي في الكور ديال لي زيكواسيون كنتو قريتو أنه بالنسبة ليكواسيون اللي كتقبل حلين أنه مجموع الحلين لاحظوا x1 plus x2 est égal moins b sur a. وقريتو أن x1 fois x2 est égal c sur a. هادو واحد حاجة بسيطة كاينة في الدرس بروبريتي كتقول لك أنه مجموع الحلين هو موان بي سور أ والبرودوي ديالهم هو سي سور أ. باش نفعل مزيان؟ إلا مشيت أنا كالكيليت موان بي سور أ هنايا موان بي سور أ شنو هي؟ موان بي هي موان 7 هي 7 7 sur 2. إذا لاحظوا عندي هنايا 7 sur 2 7 sur 2 وها نكالكيلي x1 fois x2 اللي هي c sur a. c sur a ها c ها a 5 sur 2. لاحظوا puisque x1 fois x2 كتعطيني عدد بوزيتيف الور هاد الجوج عندهم نفس الإشارة الموجبة أو نفس الإشارة السالبة. يعني إما يكونوا هادو بجوج بليس ولا يكونوا موان ولكن ما نساوش ان المجموع ديالهم كيعطي عدد موجب. اذا بما ان المجموع ديالهم كيعطي عدد موجب غنستثنيو هاد الحاله هادي وغنستنتجوا ان لي دو سوليسيون سون بوزيتيف. الوغ دابري 1 et 2 tout simplement d'après 1 et 2 on déduit que x1 et x2 sont positifs. Très bien. إذا هذه بعض التمارين يعني اللي كيتعطاو باش يختبروا المهارات ديالكم وباش ما تكونش فان تري فاسيل يعني تكون عن جدارة. داكور. إذا هنايا حسبنا كلشي جاوبنا على السؤال الأول. كيستيون 2 تبعوا معايا. سوا ألفا إي بيتا لي سوليسيون دو ليكواسيون. إذا هنايا ألفا وبيتا هنا ما خدموش بإكس 1 و إكس 2 خدموا بألفا وبيتا. إذا بما أنهم خدموا بألفا وبيتا نقدر هنايا نسميهم ألفا وبيتا ليت باش ما يكونش عندي واحد التناقض رياضي ألفا فوا بيتا. تري بيان يعني ألفا الحل وبيتا حل. Calculez alpha au carré plus bêta au carré. Pardon. Calculons alpha au carré plus bêta au carré. يعني نحسبوا alpha au carré plus bêta au carré. Très bien. إذا أنا عارف أن alpha plus bêta كتساوي 7 sur 2 وعارف أن alpha fois bêta كتساوي 5 sur 2. كيفاش من هاد الجوج غنخرج alpha au carré plus bêta au carré بلا ما نحسب alpha و bêta؟ سهلة القضية. Tout simplement on a alpha plus bêta identité remarquable. اش كتعطيني؟ كتعطيني alpha au carré
بلس 2 ألفا بيتا بلس بيتا أو كاري. صحيح؟ إذا غنجيب هاد ألفا أو كاري حدا بيتا أو كاري، هاهي ألفا أو كاري بلس بيتا أو كاري وكتشيط ليا 2 ألفا بيتا. تخي بيان. أنا اش كنقلب؟ كنقلب على ألفا أو كاري بلس بيتا أو كاري. إذا اش كتساوي؟ ألفا أو كاري بلس بيتا أو كاري كتساوي ألفا بلس بيتا أو كاري موان 2 ألفا بيتا. صحيح؟ إذا هنا ألفا بلس بيتا راه عندي 7 سيغ 2، هي غنكتبها 7 سيغ 2 à la puissance 2 moins 2 alpha fois bêta هي 5 sur 2. إذا fois 5 sur 2. On calcule. إذا هنايا 49 sur 4 20 sur 4 est égal 29 sur 4. Ça y est. إذا alpha au carré plus bêta au carré est égal 29 sur 4. جيست لي كالكيل هنايا فيريفيو، ولكن نتمنى انكم تحطوا على هاد التكنيك هادي بلا ما تشوفوا التصحيح. اذا ها الاولى جاوبنا عليها، غنخليو هذا بقى نصح هاد الجهه هادي ديال السبوره، تبعوا معايا. اذا الان كالكيلون الفا سور بيتا بلس بيتا سور الفا. هذا اذا هنبدا. هو الاول كما هو معروف بتوحيد المقامات. اذا الفا قلنا الفا سور بيتا بلس بيتا سور الفا est égal الفا au carré بلس بيتا au carré بلس بيتا فوا الفا. كي درت ليها طبقت القاعده ديال ا سور بي بلس سي سور دي est égal ا فوا دي بلس بي فوا سي سور بي فوا دي. صحيح؟ اذا هانتوما نفس الميثود هادي كنتبعوها هنا. اذا الفا او كاري بلس بيتا او كاري سور بيتا فوا الفا. اذا الفا او كاري بلس بيتا او كاري حسبناها قبيله. Ah oui, est égal 29 sur 4. 29 sur 4. Oui, bêta alpha, bêta alpha, c'est 5 sur 2. 5 sur 2. Alors, comme dans l'inverse, كتعطيني كنختازل اللي هي 29 sur 10. صافي. اذا هنا كتبقى لي كالكيل. المهم هو انك عرفتي كيفاش تدير هنا. اذا ما نساوش اننا نبقى نقيد المعلومات. الفا او كاري بلس بيتا او كاري اتيكال 29 sur 4. ثم تنتهي فيها الفا على بويسونس 3 بلس بيتا على بويسونس 3 بيان كيب على بويسونس 3 سي كيب على فا. إذا الآن ندوزو للثالثة اللي هي ألفا على بويسونس 3 بلس بيتا على بويسونس 3. هادي راه إيدونتيتي غوماركابل. رجعو للكور غادي تلقاوها درتوها. كتعطيني ألفا على بويسونس 3 بلس بيتا على بويسونس 3 كتعطيني ألفا بلس بيتا فاكتور ديال ألفا أو كاري موان ألفا بيتا بلس بيتا أو كاري. و كنحسبوها عادي. الفا بلس بيتا راه عندي هي 7 سير 2. ثم الفا او كاري بلس بيتا او كاري راه حسبناها هي 29 سير 4 موان الفا بيتا هي 5 سير 2. صافي. وهنا جيست لي كالكي كتحسبوا هادشي كتنشروه وتحسبوه غادي تلقاو الحساب ديالو مزيان. اذا لاحظوا هنايا انه في الكيستيون عاد دابا طالبوا الحلول. عاد قال لك دابا ديتيرميني لي فالور دو الفا اي بيتا. يلاه دابا قال لك لقى ليا الفا او بيتا، يعني ما تلقاهاش بكري تخدم بها داك السؤال هذا. اذا في هذه الحاله غادي نلقاو الفا هي موان بي بليس راسين دلتا سيغ 2 اي بيتا ماشي مشكل الا قلبناهم موان راسين دلتا سيغ 2. إذا موان بي فين هي موان بي؟ هنا ها هي. إذا موان بي هي 7 بليس راسين دلتا هي 3 سيغ 2 سيغ 4.
ثم عندنا بيتا est égal طبعا la même chose ici 7 moins 3 sur 4. Alpha est égal 10 sur 4 est égal 5 sur 2 ثم بيتا كتعطيني 4 sur 4 اللي هي 1 وبالتالي الحلول هنايا هذا ما نديرش اس حيت قالك بغا غير الفا وبيتا كنخدم على قد القياس ديالي. اذا لاحظوا السؤال 3 انتبهوا معايا مزيان. السؤال 3 غنخلي ليكواسيون مكتوبه باش تبان لكم وشوفوا السؤال 3 كيفاش داير. السؤال 3 قال لك ريزودغ ليكواسيون. لاحظوا ريزودغ ليكواسيون 2x plus 7 racine x plus 5 est égal 0. إلا لاحظنا مزيان هاد ليكواسيون كنلقاوها كتشبه لهاد ليكواسيون هادي. إذا أشنو خصني نديرو؟ تو سامبلومون خصني ندير واحد الشونجمون دو فاريابل. لاحظوا ديما إلا كتشوف إكس أو كاري إكس على بويسونس 4 ولا إكس مع غاسين إكس عقلك ديالك كيتفكر شونجمون دو فاريابل. ألوغ غندير أون بوز هاد غاسين بوتيت إكس إت إيكال كروند إكس. ألوغ هادي نرومبلاسيها بكروند إكس. ها هي بوتيت إكس غنرومبلاسيها بكروند إكس أو كاري لحقاش غاسين إكس كتساوي كروند إكس. ألوغ بوتيت إكس إت إيكال كروند إكس أو كاري. دونك ملي كنحل هاد ليكواسيون هادي كنلقى نفس الحلول اللي لقيتهم ديال الفا وبيتا. يعني غادي تكون عندي واحد الحل اللي هو اكس ان كروند اكس ان est égal à 1 et كروند اكس 2 est égal 5 sur 2. بما انني هنا حصلت على حلين كنرجع دابا للاصل ديالي اللي هو غاسين بوتيت اكس est égal à 1 et غاسين بوتيت اكس est égal 5 sur 2. دابا باش تخلص من هاد الغاسين كندير او كاري. الوغ بوتيت اكس est égal 1 sur كاري هي 1 ثم اكس بوتيت اكس est égal 25 sur 4. صايي. اذا بما انني عندي بوتيت اكس est égal à 1 وعاوتاني عندي هنايا بوتيت اكس est égal 25 sur 4 الوغ هادو هما الحلول ديال هاد المعادله هادي. الوغ اس هو 1 25 sur 4 وراه قطعوا ضم وغادي تلقاو الحل صحيح. دابا غادي نشوفوا لي ليكواسيون هنايا. لي ليكواسيون صافي اذا كلشي قدامي. لي ليكواسيون طلبوا مني نحل متراجحه دايره بلا ميم شوز يعني اللي هي 2 بوتيت اكس موان 7 غاسين اكس بلس 5 انفيريور ا 0. اذا هنايا كندير لا ميم شوز اللي هو شونجمون دو فاريابل ولكن اصلا انا استفدت منه وعرفت واش لي غاسين هي 1 و25 على 4. اذا لا ميم شوز ايسي كنحط هنايا 2 بوتيت اكس موان 7 غاسين اكس بلس 5 وكنحط دوك لي غاسين اللي لقيتهم اللي هو 1 و25 sur 4. اذا انا عارف واش 1 اتيكال 0 وعارف 25 sur 4 اتيكال 0. اذا اشنو قرينا حنايا؟ قرينا حنايا انه في معادله بالدرجه الثانيه كيكون عندي لوبوزي دو سين دو ا. يعني هنا سين دو ا بوزيتيف يعني غادي يكون هنا نيجاتيف وهنا غيكون بلس وهنا بلس. دونك هنا بغاو لانفيريور ا 0 الوغ لانترفال اللي غنخدم فيه هو ما بين 1 و 25 على 4. وباش نتاكد ان الجواب ديالي صحيح الحمد لله كناخذ واحد العدد ما بين هنا وهنا. مثلا كناخذ 2 وكنرومبلاسيها. لاحظوا اذا غادي ندير 2 فوا 2 موان 7 2 فوا 2 اللي هو 4 موان 7 غاسين 2 بليس 5 est égal طبعا نيجاتيف. غناخذوا واحد هنا باش تشوفوا واش بوزيتيف اللي هو 0. اذا 2 فوا 0 0 اذا غتخرج ليا 5 وناخذوا عدد هنا وغادي نلقاو توجور بوزيتيف. اذا في هذه الحاله مجموعه الحلول ديالي عندي انفيريور ستريكتومون. اذا كندير اوفير حيت ما طلبوش مني او ايكال الوغ كنحط واحد 25 sur 4. واخيرا وصلت ليكواسيون واحد الكيستيون اللي كتعطى حتى هي بزاف في لي بروف. غادي نمسح هنايا. اذا هنايا بالنسبه للسؤال الاخير résoudre le système x
plus 2y est égal à 7 sur 2, xy est égal à 5 sur 4. فوالا. اذا هنايا باش نحلوا هذا النوع ديال النظمات اللي كيكون فيهم واحد لاسوم واحد البرودوي، خصنا نتفكروا واحد القاعده. اش كتقول لي واحد القاعده؟ واحد القاعده قريتوها في ليكواسيون دو دوزيام دوغري، انه الا عندك مجموع حلين كيساوي اس وعندك جداء حلين كيساوي واحد الجداء وبغيتي تحل هاد النظمه، فالحل ديال هاد النظمه هو الحل ديال المعادله ديال اكس او كاري موان اس اكس بلس بي إتيغال زيرو. إذا هذا الحل هذا ديال هذه المعادلة هذه راه بنفس الميثود، يعني باش نحلوا هاد النظمة هذه بنفس الميثود غنحلوا هذه. أكيد أنه ملي شفتوا هذا الشيء في الكور كتبتوا هاد البروبريتي، ولكن ما درتوش واحد لابليكاسيون غير باش تفهموها أكثر، يعني غادي تفهموا أكثر هاد الخاصية. دابا أنا عندي هنايا هاد النظمة ما كتشبهش لهادي، علاش؟ حيت عندي هنايا 2 إكغيك و عندي هنايا 4، عندي إيكغيك وعندي 2 إيكغيك. إذا غنفكر أن هاد 2 إيكغيك غنرجعها بحال هادي، غوكاردي. إذا غنخلي الفوق كيما هو، غناخد واحد جوج من هنا ونديها لعند هادي إتيغال 5 sur 4 5 sur 2. دابا ملي كتبت، ملي رديت هاد المعادلة، هاد النظمة كتشبه هادي، لاحظوا غنحاول ندير شونجمون دو فاريابل، غنبدل 2 إيكغيك بغروند إيكغيك. إذا غادي ندير أوبوز 2 إيكغيك إتيغال غروند إيكغيك. لاحظوا معايا غادي تكون عندي إكس بليس غروند إيكغيك إتيغال 7 سيغ 2، وعندك إكس فوا غروند إيكغيك إتيغال 5 سيغ 2. إلا انتبهنا مزيان فإن ألفا بلس بيتا وألفا فوا بيتا كيشبهوا لي الحلول ديال هاد المعادله، حيت هاد المعادله ملي خديت منها الفا بلس بيتا والفا فوا بيتا لقيت نفس الطريقه، ولكن نفس هاد السيستيم هادي، ولكن حنايا بعدا هو الاول غنكتبوها بهذا الشكل هذا اللي هو غروند اكس او كاري، اللي هو اكس اخرى مختلفه على هاد الشيء اللي هنا، غروند اكس او كاري موان اس اكس اللي هو لا سوم 7 سيغ 2 اكس بلس برودوي اللي هو 5 سيغ 2 إيكال زيرو. راه إلا انتبهنا مزيان راه هاد المعادلة هي نيت هاد المعادلة هادي، علاش؟ حيت غادي نضربو هنا كلا الطرفين فوا 2، غنضربو هنا فوا 2. لاحظوا إلا ضربت هنا فوا 2 وهنا فوا 2 غادي نطيح في نفس. إذا باش نكتب شي فيتر مزيان فوالا وين فوالا الفيتر هون. إذا لاحظوا غادي يكون عندي هنا فوا 2 وهنايا فوا 2. إذا فوا 2 غادي تكون عندي باردون غادي تكون عندي 2 إكس أو كاري موان 7 غروند إكس باردون غروند إكس بلس 5 إتيغال زيرو. حنا عارفين أن الحلين لي دو سوليسيون ديال هاد ليكواسيون هادي هو 5 سيغ 2 إي 1. تري بيان. إذا بويسك أنايا لاحظوا بويسك هنايا عندي 5 سيغ 2 إي 1، هادو هما الحلين ديال اللعبه باش ما يصحابكمش واش الكوبل اللي هو زوج. اذا هادو هما الحلين ديال هاد المعادله هادي. انا عارف ان الحلول ديال النظمه اللي مرتبطه بهادي، لاحظوا بهذا السيستم، حيت هنا انتبهوا معايا مزيان انا دابا خدام في هادي اللي فيها كرونت إيكغيك، باقي ما حولتها لبوتيت دو إيكغيك، يعني خدام هادي اللي درت ليها شونجمون دو فاريابل. انا حولت دابا هاد السيستم بحال رجعتها بحال هاد ليكواسيون هادي. لاحظتوا اذا هاد السيستم رديتها ايكواسيون. الحلول ديال هاد ليكواسيون كيشبهوا الحلول الاولانيه اللي هو 5 سيغ 2 اي 1، وحنا عارفين ان الحلول ديال النظام كيكونوا سو فور دو كوبل. حنا ما عارفينش شكون هو اكس او غروند إيكغيك ولا شكون هو اكس او غروند إيكغيك. اذا في هاد الحاله الحلول ديال هاد السيستم لي سوليسيون ديال هاد السيستم غنسميهم اس ان، حيت باقي غنرجعوا للسيستم الاصليه. الحلول ديال هاد السيستم هو الكوبل. لاحظوا الكوبل الاولاني 5 سيغ 2 بوتيت يعني 1 باردون ثم 1 5 سيغ 2. حنا دابا هادو بجوجهم حلول، يقدر يكون هذا هو اكس وهذا هو إيكغيك، يقدر يكون هذا إيكغيك ولا اكس، يعني بجوجهم سوليسيون. ولكن هاد لي سوليسيون اللي لقينا هنا يلاه ديال اش؟ يلاه ديال
يلاه ديال هادو باقي ما وصلناش لهاد الاصليه هادي. اذا باش نلقاو الاصليه هادي الفو رومبلاسي غروند ايغريك باغ 2 ايغريك. اذا من غروند ايغريك ل 2 ايغريك الفو ديفيزي باغ 2 ايغريك هي غروند ايغريك. الوغ الى حيدت هنا لاحظوا سمعوني مزيان اس فينال ايغريك هو الثاني دائما، يعني غادي تكون 5 سيغ 2 ايغريك في هذه الحاله، ou bien 1 2 y. إلا كانت 2 y est égal à 1 alors petit y غادي تكون عندي هي 1 sur 2 وهنايا غادي تكون عندي 2 y est égal à 5 sur 2 alors 5 sur 4. إذا هادو هما الحلول ديال لهاد النظمه. في الاخر شديت غروند ايغريك اللي هو اصلي وبدلته بوتي يعني دو بوتيت ايغريك باش نرجع نلقى ايغريك ديالي اللي هو 2 ايغريك ايتيغال 1 الوغ بوتيت ايغريك ايتيغال 1 على 2 2 ايغريك ايتيغال 5 سير 2 الوغ بوتيت ايغريك ايتيغال 5 سير 4. اذا هاد التمارين اللي كنخدموا شويه انا طالع النيفو ديالهم باش تطلعوا النيفو حتى نتوما ملي نتوما كتخدموا هاد ليكزيرسيس هذا. اذا نتاكدوا واش هاد الحلول صحاح ولا لا. غادي ندير البرودوي ديال هاد الجوج وغادي نشوف واش غيعطيني 5 سور 4 باينه 5 سور 4، وغادي ندير عاوتاني البرودوي ديال هاد الجوج 5 سور 4 فوا 1 كتعطي 5 سور 4 حتى لا صوم. الا شديت 5 سور 2 الا شديت 5 سور 2 وزدت ليها 1 على 4 وواحد المقامات بلاتي، اذا 5 سور 2 fois plus 2 1 sur 2 كتعطيني 5 sur 2 plus 1 كتعطيني 5 sur 2 plus 2 sur 2 كتعطيني 7 sur 2. إذا هذه هي لا ميثود باش نلقاو الحلول. إذا نتمنى أنكم فهمتوا مزيان. باردون لورغانيزاسيون انا فاش كنشرح شويه لورغانيزاسيون ما كنديهاش فيها حيت الهدف ديالي بغيت نوصل لكم الميساج باسرع ما يمكن، ولكن نتوما راه في وقتكم كديروا الهدف ديالكم اللي هو اون دونك اون بوز الى اخره. اذا الهدف في هذا التمرين هو نعرف امتى نستعمل شونجمون دو فاريابل، حيت في نهايه المطاف انا باقي هنا ما قريناش لي سيستيم وباقي ما قريناش ميثود دو غرامر الى اخره. اذا في نهايه المطاف ملي كيتعطاك سيستيم في الدرس ديال ليكواسيون الهدف ديالو هو تخرجها بهاد لا ميثود هادي. لا ميثود هادي شحال من واحد ملي كيقرا الكود كيكتب لي راه هادي ايكيفالون لهاد ليكواسيون، ولكن كينسى واش الحلول ديال السيستيم هو كوبل بويسك ليكواسيون كتعطيني دو سوليسيون ولكن ما كنعرفش شكون هو اللي فيهم لا ياخذ لابسيس شكون هو لا ياخذ لوردوني. اذا انا كندير اونتر بارونتيز اكس ايغريك او ايغريك اكس. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا مزيان. دمتم في السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.